ديال فريق الوداد البيضاوي، التوني ديال التوني. ف normalement حتى le 1 تيسالي هاد le mai، le 1 مورا ان شاء الله 1 جوان. الناس السي ملوكي هو اللي مكلف دابا بالوداد وغيلعبوا بالتونيات اللي كان اللي لعبوا بهم هذا العام كامل. Le مورا العيد الكبير، العيد الكبير غيجي السبت، ياك؟ السبت ولا السبت؟ Alors le 1 الحد اليوم نعرفوه، اليوم نعرفو، mais غيجي في ال week-end الجاي، ياك؟ ال week-end الجاي، مورا ال week-end الجاي غيتحل اول store ديال المستشهر الجديد في المسيره. غيكون واحد في المسيرة، وواحد في المطار، وواحد في اللي كان فيه في بن جلون. ثلاثة ديال les stores غيتحلوا. Alors كيف قلنا مورا العيد الكبير غيتحل اللي بغى ياخذ ال tenue ديال الوداد، داك الشيء راه يمكن ليه ياخذو من مورا العيد. بالنسبة للفريق، كيف قلنا الثلاثة اللعابه اللي سيناو دابا، باقيين واحد ثلاثة اللعابه ولا اربعة اللعابه اخرين كيناقشوا. من هضرنا على اللعابه وداك الشيء. الجديد هو ان جبران فبغى يرجع للوداد. هضر هو ويتمنى، هضر هو وياه وداك الشيء، وكيشوفوا الطريقة باش يرجع للوداد، يلقاو حد يرضي الطرفين كيف كنقولوا، لا ماديا. حل المستحقات. المستحقات. mais جبران قال لهم نرجع للوداد، المشكل الفلوس ماشي مشكل، المهم نرجع. mais المشكل اللي كاين هو ديال مع فرقته، لانه المشكل راه تكاليفه. هذا هو المشكل، تكاليفه عنده. mais ولا ابو الفتح بجوج. لا، ابو الفتح non، ابو الفتح لان الفرقة ديالو متشبته به وغيتعطيه، دارت ليه contrat جديدة كبيره. mais جبران ما بقاش قاد يبقى في، بغى يدخل، ما بقاش قاد على يبقى في الكويت. Mais bon، غنشوفوا واش غادي يلقاو une entente بيناتهم ويقدر يجي. اللعابه الاخرين حنا هضرنا عليهم، جوج لعابه، بيدرو ولاعب اخر. اليوم l'agent ديالهم غيجي يتفرج وغيهضروا على ما هو مادي. ولاعب اخر اللي كيف قلنا كان كيلعب، لعب مع المنتخب الوطني المغربي في Coupe du Monde، كيناقشوا، بقى المشكل المادي. غدا كاين واحد المحتضن جديد لفريق الوداد البيضاء، محتضن عالمي، كاين حتى في هاد Coupe du Monde des Clubs. غيكون غدا محتضن كبير غيشد واحد اللعيبة في الوداد. mais les détails تتسينا الامور ونهضروا عليها. كيف قلنا جوج ماتشات الوداد غيسافروا le 9 ولا le 10، غيمشيو للميريكان. جوج ماتشات غيكونوا منقولين، لان الوداد باعت الحقوق ديال هاد الماتشات للرياضيه، وبعت واحد ثلاثة ولا اربعة ديال التلفازات، جوج اسبانية وجوج برتغاليه على حسب الماتشات. دخلوا فليسات في هاد l'affaire بالاضافة les tickets، فكانت الامور مزيانه. هذا بالنسبة للاخبار ديال الوداد. كيف قلنا الثلاثة اللي مهمين هما مبارك، لورش و مايلولا. فكنظن صافي هادو الفيلم ديالهم سالا، في انتظار جداد. ثلاثة جاو وثلاثة راه باقيين كيناقشوا معاهم. وقندوس، قندوس اللي المشكل المادي، لان قندوس كياخذ واحد المليار ومليار ونص ولا مليار و700 في فرقته. والوداد اقترحوا الاقتراح الاول ما تفاهموش عليه، ودابا يدخلوا اقتراح ثاني المادي، mais كيبان بانه يقدر يجي يكون مع الوداد. هادو هما الاخبار الرئيسية ديال الفريق. اللاعب السنغالي اللي غيدير هذاك داخل باب سيسي، un très très bon joueur، mais غنشوفوا عاوتاني على حسب الخصاص وداك الشيء. باب سيسي كيبقى لاعب اللي هذا العام لعب واحد 30 ماتش ولا اكثر، عنده تجربه كبيرة حتى هو يا مزيان. اذا هذه هي الاخبار ديال الوداد. اليوم نشوفوا سيفي.